السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديل لاناليز فينانسيير. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا التمرين الثاني بالنسبه للبيلون فونكسيونيل. دونك هذا التمرين هنا غيكون تتمة للتمرين اللي شفنا من قبل باش تولي عندنا واحد الفكره شامله على اي حاجه اللي ممكن انها تقدر تحط بالنسبه للبيلون فونكسيونيل. دونك ركز معايا ويلا نبداو على بركه الله. اولا كيف ما كتشوفوا بالنسبه لهذا ليكزيرسيس هذا بدلنا الطريقه شويه. مولف كيعطينا واحد البيلون كونطابل وحنا كنجبدوا لي مونطو بالنسبه للاكتيف وكذلك بالباسيف. اما دابا فبالتالي هنا راه معطينا لي مونطو بالنسبه للاكتيف والباسيف وكذلك معطينا لي زانفورماسيون كومبليمونتير. دونك نبداو على بركه الله. بدايه لاكتيف ايموبيليزي عطينا 500,000 درهم، لاكتيف سيركولون عطينا 350,000 درهم، ولا تريزوري اكتيف القيمه ديالها 180,000 درهم. بالنسبة لكابيتال بروبر 300,000 درهم، لي ديت أ لونغ تيرم 250,000 درهم، الباسيف سيركولون 260,000 درهم، ولا تريزوري باسيف 70,000 درهم. اوكي، دونك هادو هما بيلون كونطابل اللي ضروري خاص يكون عندنا باش نبداو في واحد بيلون فونكسيونيل. نمشيو لوبيراسيون الاولى، قال لك لو كومول دامورتيسمون اي لي بروفيزيون القيمه ديالو 150,000 درهم. حنا عارفين بلي لامورتيسمون اي لي بروفيزيون الكومول ديالهم كنزيدوهم في لي كابيتال بروبر. علاش؟ حيتاش كيوليو بحال واحد البينيفيس بالنسبه لينا. دونك هنا غنزيدو 150,000 درهم في لي كابيتال بروبر. تاني اوبيراسيون قال لك واحد ليموبيليزاسيون اكي اون كريدي باي، شرينا واحد ايموبيليزاسيون بالكريدي باي بحيث لا فالور اوريجين ديالها هي 90,000 درهم اون اور تاكس. قال لك هاد ليموبيليزاسيون اكي دوبوي 3 ans et la durée de contrat 8 ans. دونك شرينا واحد ليموبيليزاسيون ب 90,000 درهم، الكونطرا اللي درنا شحال غادي نكريوها هي 8 سنين، ولحد الان ضربات عندنا هذيك ليموبيليزاسيون فقط 3 سنين. دونك ندوزو لوبيراسيون لو ريتريتمون تاع هاد لوبيراسيون هادي. حنا عارفين بلي كنزيدو لا فالور اوريجين تاع ليموبيليزاسيون في لاكتيف ايموبيليزي ها هي 90,000 درهم، ومن بعد كنزيدو لامورتيسمون في لي كابيتال بروبر كي كنديرو ليها هي لا فالور اوريجين فوا لو طو. لو طو هنا عندنا هو في 1/8. منين جبنا 8 هادي حيتاش لا دوغي دو كونطرا هي 8 سنين، اوكي، فوا لا دوغي، و لا دوغي اللي ضربات لنا ليموبيليزاسيون لحد الان هي 3 سنين. دونك لامورتيسمون هو 90,000 في 1/8 في 3 غتخرج لنا 33,750. اوكي، ولكن لحد الان راه ما عندناش ليكيليبر، خاصنا نزيدو هنا لا فينا باش يولي عندنا ليكيليبر ما بين لاكتيف والباسيف. كيفاش كنحسبوا لا فينا؟ بكل بساطه هي 90,000 درهم ناقص 33,000 درهم و750 وغادي تخرج لينا 65,250. اوكي، دابا عندنا ليكيليبر. من بعد ندوزو لي بريم دو رومبورسمون اللي القيمه ديالهم 6,000 درهم. دونك هاد لي بريم دو رومبورسمون قلنا بلا سوسون دي موبيليزاسيون اون نون فالور، ما عندهمش واحد القيمه. دونك اون فوا كنشوفو موبيليزاسيون اون نون فالور كنقصو المونطون 6,000 درهم من لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ حيتاش لي بريم دو رومبورسمون كاينين في لاكتيف ايموبيليزي، وكذلك من لي ديت ا لونغ تيرم حيتاش هاد لي بريم هادو ناتجين على فاش كنبغيو ناخدو واحد لو ديت. دونك كنقصو من لاكتيف ايموبيليزي وكذلك من لي ديت ا لونغ تيرم. اوكي، غنمشيو دابا لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف. كنلاحظ هنا بلا فيما تشوفوا ايكار دو كونفيرسيون اكتيف ايموبيليزي اوغمونطاسيون دي ديت راها ماشي هما لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف العاديين. اوكي، هنا كيكون واحد الاختلاف. دونك حنا غنشوفو كيفاش غادي نديرو لو ريتريتمون ديالهم. عندنا ايكار دو كونفيرسيون اكتيف ايموبيليزي اوغمونطاسيون دي ديت. دونك هنا كملاحظه دابا حنا كندويو على لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف، يعني كندويو على لاكتيف، ولكن الا جينا شويه من بعد غتلقى اوغمونطاسيون دي ديت، وهنا عارفين لي ديت كيكونوا في الباسيف بحال لي ديت ا لونغ تيرم. دونك هنا اوتوماتيكمون عرفوا بلي غادي نخدموا بالاكتيف وبالباسيف. اوكي، لوبيراسيون كتكون بحال هكا. دونك هنا غادي نخدموا في شي خانه من الاكتيف وكذلك من شي خانه بالباسيف. غنمشيو قال لك هنا كاينه اوغمونطاسيون دي ديت. دابا لحد الان فاش كنديرو هاد البيلون فونكسيون كتكون اوغمونطاسيون دي ديت، ولكن حنا كنحاولوا نرجعوا قبل ما تكون هذيك لوغمونطاسيون، يعني كانت واحد لا ديمينيسيون. دونك فين ما تشوفوا اوغمونطاسيون كنديروا موان على المونطون، بحال هنا كنديروا ناقص 7,000. ناقص 7,000 منين؟ من لاكتيف ايموبيليزي حيت هما كوالين هاي اكتيف ايموبيليزي. دونك غنقصوا 7,000 من لاكتيف ايموبيليزي وباش يبقى عندنا ليكيليبر كذلك من لي ديت ا لونغ تيرم. علاش لي ديت ا لونغ تيرم؟ حيت عندنا اوغمونطاسيون دي ديت. اوكي، دونك هذه هي الطريقه باش تعقلوا عليها وما تخطئوش فيها في شي اكزام.
دونك لي زيكار دو كونفيرسيون اوغمونطاسيون دي ديت راه ماشي هما لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف العاديين. إلا مشينا لوبيراسيون الثانية قال لك إيكار دو كونفيرسيون باسيف ديورابل، دونك كندويو على شحال أكثر من عام، ولكن عندنا اوغمونطاسيون دي كريونس، نمشيو بنفس الريزونمون اللي قلنا من قبل. دونك إيكار دو كونفيرسيون باسيف حنا دابا كندويو على الباسيف، ولكن اوغمونطاسيون دي كريونس وحنا كاع عارفين لي كريونس يكونوا في لاكتيف، دونك اوتوماتيكمون غادي نخدمو بالاكتيف وبالباسيف. كيفاش لوبيراسيون تكون بحال هكا؟ حنا اش عندنا اوغمونطاسيون، دونك غادي نقصو، غتكون موان شحال المونطو هو 7000 ناقص 7000 ناقص 7000 من لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ حيتاش كندويو او نيفو ديورابل، كندويو على الباسيف ديورابل. دونك اون فوا كنشوف شي حاجه ديورابل ولا ايموبيليزي راه حنا كندويو على اكثر من عام، دونك غادي نقصو من لاكتيف ايموبيليزي حيتاش هي اكثر من عام. وكذلك باش يبقى عندنا ليكيليبر كنقصو حتى من لي ديت ا لونغ تيرم. دونك هنا ميمكنش نقصو من لي كابيتو بروبر، دونك لي زيكار دو كونفيرسيون متعلقين بلي ديت ا لونغ تيرم. دونك هنا غادي نقصو من لاكتيف ايموبيليزي المونطو اللي هو 7000 درهم، وكذلك من لي ديت ا لونغ تيرم. نمشيو للوبيراسيون الثالثه اللي هي لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف سيركيلون. هنا كل ما كيتبدل فقط اننا كنوليو ندويو او نيفو تاع سيركيلون، حاجه قل من عام. نفس لوبيراسيون عندنا اوغمونطاسيون دي ديت، كتشوفوا اوغمونطاسيون دونك غادي تكون موان. دونك هنا عندنا لاكتيف سيركيلون، دونك هو لاكتيف، ولي ديت كيكون في الباسيف، دونك هنا غادي نخدمو بالاكتيف وكذلك بالباسيف. كل ما غادي يتبدل فقط اننا نوليو ندويو او نيفو سيركيلون. غادي نقصو المونطون من لاكتيف سيركيلون وكذلك من الباسيف سيركيلون، حيتاش كندويو هنا او نيفو تاع لاكتيف سيركيلون وكذلك الباسيف تا هو غادي يولي سيركيلون، حيتاش كذلك كاينين دي ديت بالنسبه قل من عام بحال لو ديت فورنيسور. دونك هنا هادي هي لوبيراسيون تاع لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف سيركيلون اوغمونطاسيون دي ديت. نمشيو لوبيراسيون الاخرى لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف. دونك حنا دابا كندويو على الباسيف هنا سيركيلون قل من عام اللي اوغمونطاسيون دي كريونس. دونك هنا الباسيف هو الباسيف ولي كريونس كيكونوا في لاكتيف، دونك غادي نخدمو بالاكتيف وبالباسيف. اش عندنا؟ عندنا اوغمونطاسيون دي كريونس، دونك غادي نقصو شحال؟ غادي نقصو 7000 درهم. هاي منين؟ من الخانات اللي عندنا فيهم السيركولون بالنسبه للاكتيف وبالباسيف. دونك بنفس الطريقه غادي نقصو 7000 درهم من لاكتيف وكذلك من الباسيف. واش من واحد الباسيف سيركولون ولا اكتيف سيركولون. دونك هنا في هاد التمرين هذا بغيت ناكد بزاف على هاد الاربعه لي كا اللي هما تيتحطوا في لي زيكزام وكذلك في لي زيكسيرسيس، من غير لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف والباسيف العاديين اللي شفنا من التمرين اللي قبل. دونك لحد الان ولاو عندنا 6 لي زيكار دو كونفيرسيون اللي خاصنا نكونوا ضابطينهم مزيان. اوكي نكملوا. عندنا ان تيغان انسكري او بيلون بور 20000 درهم، شرينا واحد التيغان اللي القيمه ديالو 20000 درهم، ولكن حاليا القيمه تاع هاد التيغان حاليا هي 17000 درهم. دونك هنا كان داير 20 ولا داير 17، اوتوماتيكمون غادي نعرفوا بلا كاين واحد اون موان فاليو، يعني نقصات القيمه ديالو من 20 ل 17. بشحال نقصات ب 3000 درهم. دونك لوبيراسيون غتكون بحال هكا، غنقصوا 3000 درهم من لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ حيتاش ان تيران كاين في لاكتيف ايموبيليزي، وكذلك غنقصوا من الكابيتو بروبر حيتاش واحد لو بير دو فالور نقصات القيمه ديالو، خسرنا في هذيك 3000 درهم. دونك لوبيراسيون غتكون بحال هكا. من بعد عندنا واحد لامبروفي برودوي بور لونتربريز انسكري بور 40000 درهم. دونك واحد البروفي درهم، ولكن من بعد حاليا ولا داير 55000 درهم. دونك اوتوماتيكمون واحد لوغمونطاسيون دو فالور من 40 ل 55000 درهم. دونك شحال زاد ب 15000 درهم. فبالتالي اون اوغمونطاسيون دو فالور اون بلو فاليو بشحال؟ 15000 درهم غنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي حيتاش البروفي كاين في لاكتيف ايموبيليزي، وكذلك في لي كابيتو بروبر. علاش؟ حيت اوغمونطاسيون دو فالور واحد البلو فاليو بالنسبه لونتربريز. من بعد قال لك واحد الكريونس كليون ايريكوفرابل، واحد الكليان قالنا ما غاديش نقدر ان نرجع لكم داكشي اللي سلفتوني. القيمه تاع السلف هو 4000 درهم، فبالتالي حنا ضعنا في هاد 4000 درهم. كي غندير الغوتريتمون ديالها غادي نقصوا 4000 درهم من الاكتيف سيركيلون. علاش؟ حيت الكريونس كليون كاين في الاكتيف سيركيلون، دونك غنقصوا 4000 من لاكتيف سيركيلون وكذلك من لي كابيتو بروبر. علاش؟ حيت اون بير دو فالور حنا ضعنا في هذيك 4000 درهم. واخيرا عندنا واحد لا ديت سور اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون القيمه ديالو 30000 درهم. كي غنديروا الغوتريتمون تاع هاد لوبيراسيون هادو بكل بساطه، فاش كنشوفوا شي حاجه
حداها ايموبيليزاسيون كنعرفوا بليها راه أكثر من عام، فبالتالي غادي نقصوها من لاكتيف سيركيلون اللي فيه قل من عام وغادي نزيدوها في لي ديت ا لونغ تيرم اللي هما أكثر من عام. دونك هنا ما عطاونا لا ا بلو دان نون لا ا موان دان نون، فبالتالي حنا اوتوماتيكمون خاصنا نعرفوا في اش من اوبيراسيون ولا في اش من خانه خاصها تكون. دونك اون فوا تشوفوا شي حاجه فيها ايموبيليزاسيون راه غالبا كتكون اكثر من عام، دونك غادي نقصوها هاد المونطون 30000 درهم غادي نقصوه من الباسيف سيركولون اللي فيه لي زيموبيليزاسيون تاع قل من عام وغنزيدوه في لي ديت ا لونغ تيرم اللي فيه لي زيموبيليزاسيون تاع اكثر من عام. دونك هنا ماشي بالضروره ديما يقولنا بلو فالي ولا موان فالي، خاصنا حنا نستنتجوها. دونك فاش كنكونوا درنا هاد الخدمه كامله فبالتالي تقريبا علينا الخدمه كل ما كتبقى اننا نجمعوا لي مونطون بالنسبه لاكتيف سيركولون تريزور اكتيف باش يخرجوا لنا هاد لي مونطون هادو. نقدر نكون غلطت في شي مونطون ولا شي حاجه، دونك ماشي المهم هو المونطون، المهم هو تفهم لوبيراسيون كيفاش دازت. اوكي دونك الا خرجنا هادشي كامل فبالتالي خاصنا نلخصوا كاع هادوك المعطيات بالنسبه للبيلون فونكسيونيل اللي قلنا كيكون على هاد الشكل هذا. بالنسبه لي زومبلوا ستابل عندنا شحال 582000 درهم هاهي. من بعد عندنا لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون اللي هو لاكتيف سيركولون 332000 درهم. لاكتيف سيركولون اور ديكسبلوطاسيون ما عندنا والو زيرو. اي لا تريزوري اكتيف 180000 درهم، هاهي 180000 درهم. نمشيو للباسيف عندنا لي ريسورس ستابل اللي هما شحال، اللي هما لي ديت ا لونغ تيرم بلوس لي كابيتو بروبر. دونك حنا نجمعو هادي بجوج غتعطينا 88000 درهم. الباسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون 216000 درهم ها هو. باسيف سيركولون اور ديكسبلوطاسيون زيرو. لا تريزوري باسيف 70000 درهم، باردون هنا راه زيرو 70000 درهم. وبالتالي خاص ديما يخرج لنا ليكيليبر بين لاكتيف وكذلك بين الباسيف. دونك تقريبا هنا سالينا الخدمه، كل ما كيبقى لينا اننا نديرو نحسبوا لي بارامتر دو ليكيليبر فينانسيير اللي حنا شفناهم. اول ايكيليبر اول بارامتر كنحسبوا هو الفون دو رولمون اللي كنحسبوه ب لي ريسورس ستابل موا لي زومبلوا ستابل. في هاد التمرين هذا عندنا لي ريسورس هما 880000 ولي زومبلوا ستابل هما 582000 درهم، فبالتالي في الاخر غادي يخرجنا 262000 درهم. هذا هو الفون دو رولمون. من بعد كنحسبوا لو بوزوان دو فون دو رولمون اللي هو لاكتيف سيركولون موا الباسيف سيركولون. بكل بساطه هو 332000 درهم ناقص 216000 درهم، فبالتالي لو بوزوان دو فون دو رولمون غادي يخرج لينا 116 ألف درهم. واخيرا لا تريزوري نيت اللي هي فون دو رولمون ناقص لو بوزوان دو فون دو رولمون، فبالتالي هي 262000 درهم 226000 درهم باردون ناقص 116000 درهم، وغتخرج لينا في الاخر 110000 درهم. دونك هنا كنكونوا سالينا الخدمه، كل ما كيبقى لينا اننا ندير واحد الكومونتير اللي ناناليزيو فيه هاد لا سيتوياسيون هادي بالنسبه لهاد ليكزيرسيس هذا. فبالتالي في هاد السيتوياسيون يقدر يكون الكومونتير على هاد الشكل هذا. دونك هنا لونتربريز ديسبوز ان فون دو رولمون بوزيتيف اللي القيمه ديالو 226000 درهم، خرج لنا بلا فون دو رولمون بوزيتيف qui lui permet de financer la totalité des besoins du cycle d'exploitation. Ça veut dire le besoin de fonds de roulement. Donc là, le fonds de roulement هذا يقدر يفينانسي لا توتاليتي تاع لو بوزوان دو فون دو رولمون. علاش؟ حيت 226 كبر من 116000 درهم. دونك بحال هادو كيوليو هما لي ريسورس وهادو هما لي زومبلوا. Donc les ressources كبر من les emplois. Et aussi elle dégage un trésorerie net positif de 110 000 dirhams. وكذلك بحال كيشيط لينا واحد لا تريزوري نت القيمه ديالو 110000 درهم. فبالتالي هاد لا سيتوياسيون راه فافورابل، يعني سيتوياسيون مزيانه. الا كنت انا مثلا كبنك بنعطي واحد الكريدي لهاد لونتربريز فبالتالي غادي نعطيها حيت عارف غادي ترجع لي فلوسي. وإلا كنت انا كاكسيونير بندخل مع هاد الشركه هادي فبالتالي غادي ندخل معاها حيت كتحقق ارباح مزيانه. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذا. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. دمتم في رعايه الله.